هذه ماشي واضحة الوجه. Normal، حنا خاوه من الصحاب. Le problème c'est que لحقت للغاية هذيك الحبة تاع الكوكو. قال لك تفوت هذا بين هذا l'espace. حيك يا البوب، حيك، ارحب يا البوب، ارحب. يضربوا خاوتنا، هيا كاش واحد يضرب توك توك. هوب هوب. هيا l'équipe. بوشي les hommes، ربي يحفظك خويا. راح نيزك في سطيف، فاتت على بوسعاد. واحد قال لي فاتت على بوسعاد. يا غير. قال لك طاحت في الشط تاع رغايه. هيا l'équipe. الحكم الاول اديب. هيا l'équipe. حيك يا البوب، حيك، اجلد التخلاط والحقرة. حيكم. على مكسر. جود مكبسين، حيكم جميعا، surtout جود. احلى كوبيليا في البث، احلى كوبيليا في البث. جماعة بوشي réparation. Les hommes. حيكم. شباب، ضيفوا الداعمين، ضيفوا بعضكم. اديب، باش نحكموا عليك؟ ها وشنو؟ باش نحكموا عليك اديب؟ لا تحكمش عليا انا، يحاكم عليا الزمان ويحاكم عليا الدنيا يا المال. اديب، الحكم الاول. ما يسامحش هذا، ما يسامحش، انا نقدر نسامح. يا البوشي. الحكم الاول اديب. الجولة هاي، الاولى. لا. الجولة الاولى البوشي. اديب، الحكم الاول. هذا وين توقف بدينا. على راسك. هذا وين بدينا، يشطب déjà جحفله يشطب. وين جحفله مخلوق؟ Déjà دعم وهمي وهمي. لا، ما تهضرش كيما هكا، يقردعوك. الله يبلوك لك ال live. ما تمسخرش. والله العظيم. نقصر، والله ما وهمي، على بالي باللي انا نقصر. الحكم الاول مالا. آه. الحكم الاول يا اديب. حيت لكم تكتبوا ما حيجيكم، نموت عليكم. وانا ما يتكلم. الحكم الاول، الحكم الاول يا اديب. جوانا خوتي اللي راح روحوا شوفوا دي ال photo، خوتي روحوا شوفوا دي الفوتو اللي ما انت. رباعي جولتين، رباعي خوتي جولتين. هذه الفوتو لازم تجي عندي بتشوفها كامل. لا لا، ما كاش منها، اقسم بالله ما كاين. والله منها. لازم تجي عندي بتشوفها كامل. كيما راك تشوفها عندي، كيما تشوفها ما عندي. Impossible، لازم تجي عندي تبان لك من الطرف. لا لا، سريع المشاهدات تشطب. اديب، الحكم الاول، تقطع النفس دقيقة. تقولوا انا، ما زيدش تقولوا انا، ما زيدش تقولوا انا، هذه وانا ما كاش. خلاص، ما زيدش نقول. اديب. هاو طلع déjà ال live، ما تقولوا انا. دقيقة. اديب. اه. ريحونا ريحونا، هنا كاين الدعم بالسبوعه تشوفوا. اديب، الحكم الاول. اه. الحكم الاول. قلت لي توقف تقطع على النفس. راسك. قلت لي تقطع النفس دقيقة. الحكم الاول، توقف على راسك. ها. تعيدوا الحكم. توقف على راسك. ها. توقف على راسك. ها ها، زيد. الحكم الثاني، تجيب مونج بالي وتمثل لي دور ارتقلو. ارتقلوا. أرتقلوا. ارتقلوا. ارتقلوا. أيوه. ارتقلوا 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 ارتقلوا، حكم ارتقلوا. هيا اديب، الحكم الثالث، تاكل كرم فلفل. فكرنا بالحكم الزوج. ارتقلو. ارتقلوا. داندو هذا، حكم الداندو هذا يا. هاي مش حر، رقد رقد سعيدو. كنت رقد سعيد، اسمح لي، اتبلي رقد وقت. هاي هذيك الماء. سعيدو مسامح خويا. اه باينة هذه، ربي يخليك. هاي يا اديب. اه. هاي نفذ لي حكم، انا نشرب في قهوة بيته. راك تشرب قهوة بيتها. ارتقل ارتقل. ارتقل. لا تملحوا على ارواحكم والله العظيم، والله العظيم تملحوا. هاي يا ذيب. زيد الحكم الثالث، الرابع. الحكم الرابع، تاكل حبه بصله. حبه بصله، ندير حكم ارتقل. عادي، اقسم بالله تقول في هذا. وانا هادي بغيت تقول السلام يقول لك وانا. يا البوشي، يا البوشي. اخويا. يا البوشي، اسمح لي، الله يسترك، يا اعطي لي حصانه. اسمح له السيد عبد. لا. ما تعطيليش حصانه. تاكل ثلاث حبات بيض. ثلاثة حبات بيض. وانا. وانا. واش نحكم عليك الماحي هو. لا لا، هو يقولها بزاف، وانا. وانا boucher. ال boucher يعطي له حكم رياضي parce que راه هنايا les fans تاعو والمحرث. دير 70 pompes، دير 70 pompes اديب. لا لا، المحرات ال fans تاعك ماشي تاعي. المحرث السطايفي راه هنا في commentaire، قال لك يعطي له حكم المحرات رياضي. الصيفي غير يشتيك انت. قال لك قال اعطيني لي حكم رياضي، قال لك اعطي له حكم رياضي. دير squat، دير 70 squat اديب. ما شفتش الاسم الاخر اللي خرجنا. لا هو. ها برك راه تنفذ الحكم اديب ولا ماكش راح تنفذ؟ قال لك هذا اسمه جوني سنوسي. دير 70 pompes اديب. جوني سنوسي، OK مالو. 70 pompes normal اديب. اه les pompes. قال لك دير 70 pompes. 7 les pompes. 7، إيه. ايه. هذا ما كان ال boucher. يبغي رونالدو، يبغي رونالدو. 70 70 70. 70. 7 قبيل انا سمعته قال squat. دير squat. Squat شحال يدير؟ دير 50. لا لا، squat ما نديرش. صح ادي باش حنو بعث له كاش حاجه. ليه من ايه. ال boucher. يا ادي أشرف. بعث 0 0، ادي بعث 0، عمره ما بعث ورده. ايه والله غير. استمروا، هاي يا اديب. والله غير zéro، ال level تاعو zéro الناحيه. عمره ما بعث ورده، هذه هي صاحبي، ما يحلفش حبيبي. لا لا، دوك غدوه نجي نبعث 7 لل boucher. هاو ال level. لا لا لا، لا ما تبعثليش ها. والله جمع الفلوس direct، جمع الاموال. او سال الماحي، او سال عليك شمام تقاشر en personne. الناحيه ولا غير كاين طريق. الله يحفظه، الله يحفظه ان شاء الله. يا ال boucher اسمع، حنا في الجوله، الله يحفظك خو الله. يا اديب déjà مخرجوا لنا disque تاع يا اديب يا اديب، مخرجوها، نغنيها لك، ها نغناوها. اسمعني ال boucher، ال boucher اسمعني، déjà عندي حصانه إيه. واش الحصانه هذه تظل تمشي حصانه ديك هي ثلاثة جولات ولا 4 يا. الله غير صمت لي الحكم اديب، روح اخويا. بزاف راهم عندي هنا يكتبوا لنا باغي نشوفوا اديب. راك مسامح، خرجت لي قلبي في الحكم هذا. اديب. قالوا لي عجبنا. ما يبعث لي ما والو، غيروح بارك، خلاص راك مسامح، 3000 ساموح. الجماعه اللي كنتوا تدعموا فيا واللي كنتوا تكبسوا اخاوتي، سامحوني، تحبوا انا ننفذ لكم الحكم، ننفذ لكم انا الحكم. صاي صاي خاوتي، سامحوا سامحوا. خلاص خلاص. يبعث لك تيرا شرش باك ال boucher. ندير حكم ارطغرل. ما دير ما والو، خلاص. والله غير ندير والله. ما ديرش. احكم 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 ال boucher، يلا. احكم برك احكم. ما نحكمش، خلاص. احكم برك. وابدي صح، هاي الشعب ملت عادي، بيت حكموا يا ما تحكموش. خلاص روح برك هادي، ما تنفذش. ولاو يحوسوا على فقرة الطحين، قالوا لي روح طحنها، بصح انا ما نروحش فقرة، راني داير لهم فقرة. الشل في المحراث وسال عليك اديب. فقرة الطحين. المحرات. هادي ايش تلعب ما ينفذولكش حكم، مش حل. آه خلاص، هاني نفذ لك، قلت لك نفذ لك. ممكن نجي اديب. اه يا ريقل. سعيد ال boucher، دوك نضرب دوره ونجي. ربي يخليك. تن. حيكم حيكم حيكم، السلام عليكم. وقلت بدلت اللغه كاع من جيت. حيك يا ماحي. حيك يا ستيف الليف، حيك يا ستيف الليف، واش ستيف؟ واش راك؟ كيف حالك يا ماحي؟ كيف لاباس؟ حالك يا الغالي؟ كيف حالك يا الغالي؟ والله الحمد لله، وانت؟ وانتم بخير؟ والله الحمد لله. واش دير ستيف؟ واش راك دير؟ توحشتك احمد. لا ما معنا يا حبيبي. اه. خونا خونا خونا، نجيبو لنا رابع ولا شو نديرو ولا على بالي. اه فوبيا بقى، طلع فوبيا. طلع. انا كسارين الماحي. قصروا قصروا، طن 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 طن.